هاد الناس ما عندهم حضانه، ما عندهم والو. سيده ما مطلقه ما والو، ما بغاتش تعطيني بنتي. بنتي خرج معايا 3 السوايع، عيب. ما عندكش الحق. عندكم شي حضانه باش تمنعوني؟ ما عندكمش الحضانه. نشوف بنتي ولا ماشي من حقي؟ واش الرابطه الزوجيه قائمه؟ من حقي نشوف بنتي ولا لا؟ راه معانا هنايا، تسمعونا اساتذه، تسمعونا ناس كبار، تسمعونا محاميين، تسمعونا كاملين. واش بنتي ماشي من حقي انني نشوفها ولا لا؟ من حقي نشوف بنتي ما دامت الرابطه الزوجيه قائمه، وانا مستعد نترافع على بنتي بكل شراسه وبالدموع كتنزل لي من عينيا امام اكبر محكمه كاينه في المغرب، هي محكمه النقض. وكاين الله، الله هو الاول. سيدي ربي، خذ لي حقي. وانتم الناس، واش هادو شهاده ديال الحق؟ وهاد الناس ظالمين، هاد الناس حقاره، هاد الناس ما يسواوش. هاد الناس بغاوني انا نجي نخرب ونهرس باش يطبقوا معنا المسطره، وانا كنت غنضرب الحبس، غيضربوا معايا الحبس حيت منعوني نشوف بنتي. ما عندهمش الحق. واش هادو اللي باغي يتزوج، واه نوصيك، ننصحك نصيحه، حسن الاختيار اخويا. كنتي غتزوج، حسن الاختيار اخويا. انا طحت في سوء الاختيار، دمروا لي حياتي اخويا. كنت في العسكر خدام، دمرت لي حياتي. الله ياخذ فيكم الحق، سيروا، الله ياخذ فيكم الحق. انا عيطوا للبوليس، عيطوا لاي واحد، وانا مستعد على بنتي ونمشي نمشي غير للحبس ونمشي الروض. انايا الموت هنا وقبري يجي هنا في هاد الزنقه هذه. انا معاكم هنايا، انا معاكم، انا معاكم، وعارف باللي الحق يعلو ولا يعلى عليه. وانتم ظالمين، وانت ما تسواش، وانت ما تسواش، امي منانه ما تسواش. تبغى تحرموني من بنتي، وبنتي بنتي بنتي بنتي. والله ياخذ فيكم الحق، والله ما نسمح لكم. صوري معايا ميمتي، اقسم بالله العلي العظيم. دابا شوفي، اقسم بالله العلي العظيم انت بنتي باغا تخرج معايا. تقول لها بنتي صباح الخير، باغا تخرجي مع بابا؟ كتقول لي اه. واش وصل بك الدرجه انك تمنع بنتي باغا تخرج معايا؟ واش هذا راه ماشي حق، هذا راه كاين شي حاجه من وراء هذا الشيء هذا. الله ياخذ فيكم الحق. والله ما نتنازل على بنتي، والله ما نتنازل على بنتي. وبنتي كنبغيها. انا راه ماشي نكمي، ماشي نشرب، ماشي ندير والو. انا مسالم، جاي مسالم. بغيتكم تشهدوا شهاده ديال الحق. انا بنتي كنبغي بنتي، ولا جاب الله وقعت لي شي واقعه بسبب بنتي، انتم قولوا لبنتي باللي باك راه تيبغيك. انا تنقول لك، وانت اللي سيري تعالجي الحقوده. كون كنتي بنت الناس راك ما دير التصرف حقود. الله ياخذ فيكم الحق. يا ربي، يا سيدي ربي، خذ لي حقي من هاد الناس. يا سيدي ربي، خذ لي حقي من هاد الناس اللي تعداو عليا، حرموني من بنتي. يا سيدي ربي، يا سيدي ربي، يا سيدي ربي، خذ لي حقي. هاد الله. وانت كنتي مزيانه، كنتي مزيانه. انا عارفكم معاشركم وعارفكم، انا عارفكم معاشركم وعارفكم. سمعت، انت كنتي راجل. اسمع، حيدي تقول الحضانه، القانون تيقول لك الحضانه كتبقى عند الام. وفين هي الام ديال عابر؟ فين هي؟ واخا مسكينه بعيده على هذا الشيء هذا، فين هي؟